السلام عليكم ورحمة الله. إذا اليوم مع لونيفير الأولى إعدادي مسار دولي الصفحة 45 لاباج 45. من المدوى الصحيح ديال التمرين. إذا نديرو واحد التذكير. هنايا عندنا اون دغوات غراديي مستقيم مدرج. ديما كنديرو لوريجين ديالو هو او اللي هو صفر، أو نديرو او الفوق وهنايا صفر. دونك هنايا هاد لا دغوات غراديي كنقسموه لمسافات متقايسة. دونك عطاونا التقسيم من عندهم مثلا 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر كنمشيو بها، ما عطاوناش كنديرو اللي بغينا، المهم نفس المسافة. مزيان. دونك هنايا ديما عندنا هنا الصفر في لا دغوات ديالو كاين لي نومبر بوزيتيف يعني اللي فيهم بلوس، دونك كنديرو هما صفر 1 2 3 4 5 إلى آخره. ثم في لاغوش ديالو كاين نيجاتيف، لي نومبر نيجاتيف يعني موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 موان 5 مثلا موان 6 إلى آخره. دونك هنايا دائما هاد هنايا كيسموا لي نومبر بوزيتيف كنديرو نكتبو مثلا 1 ولا نكتبو بلس 1، راه بحال بحال. دونك بلس كتبتيها ولا مكتبتيهاش راه صحيح في المات. هذا تا هو اما 2 اما بلس 2 وهكذا. اما في لي نومبر نيجاتيف ضروري نكتب الموان، موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 الى اخره. دونك هنايا اول حاجه نعرف نقارن. دونك الا بغيت نقارن عدد موجب مع عدد سالب، بطبيعه الحال العددين الموجبين راه كتعرفوا تقارنوا، 3 اكبر من 2، 5 اكبر من 1، 4 اكبر من 3 وهكذا. دابا بغيت نقارن ان نومبر بوزيتيف مع ان نومبر نيجاتيف، ديما البوزيتيف كبر، مثلا بلس 3 راه كبر من مثلا موان 6. ديما البوزيتيف كبر من النيجاتيف كيما بغا يكون، مثلا بلس 1 راه كبر من موان 50. ديما البوزيتيف كبر من النيجاتيف. دونك هادي حيدناها. دابا بغيت نكومباري، جو فو كومباري دو نومبر نيجاتيف، يعني بغا نقارن جوج ديال العددين سالبين نيجاتيف فيهم الموان. مثلا بغا نقارن موان 5 مع موان 2، دونك الكبير فيهم هو اللي قريب للصفر. هذه قاعده، هذه هي لا ريغل، اللي قريب للصفر هو الكبير. دونك هنا موان 2 كاينه هنا وموان 5 كاينه هنا. شكون اللي قريب للصفر؟ واش هاد موان 2 ولا هاد موان 5؟ موان 2 هي القريبه، دونك هي الكبيره. اذا دائما هذه الطريقه باش نقارن. بغيت نقارن مثلا موان 4 مع موان 20، دونك شكون اللي قريبه للصفر؟ واش موان 4 ولا موان 20 اللي غتكون هنا؟ موان 6 موان 7 موان 8 موان 9 موان 10 حتى موان 20. دونك شكون اللي قريبه للصفر؟ هي موان 4، دونك هي الكبيره. دونك لا ريغل كتقول لي فهمتي لي تري بروش للزيرو راه هو الكبير. هادو الا كانوا بجوج نيجاتيف، اما الا كان واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف ديما البوزيتيف كبر، هذه ما فيهاش نقاش. دونك لا تمبيراتور دو l'océan Atlantique à l'équateur، donc الحرارة في l'océan المحيط الأطلنطي في الإكواتور est de 10 degrés Celsius en surface، يعني في surface يعني على سطح الأرض كاينة 27 درجة. de 21 degrés Celsius à 100 mètres de profondeur، donc البروفوندور هو العمق. إذا بحال كاينة دابا هذه هذا هو سطح الأرض فيه 27 دوغري ديال الحرارة. دونك هنايا نزلنا 100 متر تحت الأرض، نزلنا 100 متر، شحال غنلقاو 21 دوغري. إلا نزلنا مثلا ب 500 متر غنلقاو 7 دوغري. إلا نزلنا ب 700 نزلنا ب 500 متر مازال تحت غنلقاو 7 دوغري سلسيوس. هذه وحدة ديال الحرارة، وحدة ديال الحرارة. إلا نزلنا ب 1000 متر غنلقاو 2.8 لا 4. هنا 4 في 1000. إلا نزلنا في 1000 غنلقاو 4، ولا نزلنا في 3000 متر تحت الأرض غنلقاو 2.8. بطبيعة الحال هنايا فوق سطح الأرض، هذا سطح الأرض لا سيرفاس، هذه هي لا سيرفاس سطح الأرض. مزيان. دونك بريزونت سي دوني dans un tableau
à l'aide de nombres relatifs. دونك هنايا باش ندير هاد لي نومبر في هاد لو طابلو هادو، لاحظ هنا ال 27 دوغري فين كانت في البروفوندور، كانت في سطح الارض، يعني العمق 0 متر، باقي ما كاينش، حنا فوق الارض. 21 فين لقيناها، هنا 0 هنا 21 في 100 متر، دونك 21 كانت 100 متر ديال العمق. من بعد في 7 كانت 500 متر ديال العمق، دونك هنايا خصنا نديرو موان لحقاش تحت الارض، 100 متر تحت الارض، دونك موان 100. هنا موان 500، هنا موان 1000 شحال كانت 4، وهنا موان 3000 كانت 2,8. هنا هاد موان كتعني تحت الارض. دونك 2 recopier ce tableau et complète-le par les abscisses. abscisse شنو هو الابسيس؟ دابا هاد الكرا ديال المستقيم، هاد لادغوات كرا اللي قلنا، الا هاد واحد البوين درناه هنا، اذا كنقولوا لابسيس ديالها هو موان 2، لابسيس ديالها هو موان 2. درنا واحد البوين مثلا بي هنا، لابسيس ديالها هو 3. دونك هو الافصول، لابسيس هو النقطه اللي موجوده عليها. دونك هنايا recopier ce tableau et complète-le par les abscisses des points indiqués. دونك هنايا عندنا هاد لاروات كغاديين، لاحظوا البوين ا شنو هو لابسيس ديالها، سي كوا لابسيس، هو لاحظوا هنايا 0 1 2 3. دونك لابسيس ديالها هو 3، ولكن نقدر نكتب 3 نقدر نكتب بلس 3. قلنا البلس كي كتبناها كي ما كتبناهاش. بالنسبه لبي لاحظوا هنا، دونك 0 موان 1 جات الوسط ديالو، دونك 0 والواحد النص ديالهم هو 0.5، ولكن حنا في الجهه في لاغوش، في الجهه ديال لي نومبر نيجاتيف، دونك موان 0.5 موان 0.5. بالنسبه للسي دونك نحسب 0 1 2 3 4 ادمي 4.5 4.5. بالنسبه للدي دونك 0 موان 1 موان 2، هنايا بين موان 1 وموان 2، دونك موان 1.5 واحد ونص، دونك موان 1.5. بالنسبه ل او نحسب عاوتاني، دونك 0 موان 1 موان 2 موان 3. بالنسبه ل اف 0 موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 موان 5 ونص، موان 5 ادمي. Très bien, sur une droite graduée au centimètre d'origine O, place, donc قال لي دير واحد لا droite graduée بالسنتيمتر d'origine O, place les points A, B, C et D d'abscisse. donc عطاني لي زابسيس وغنبلاسي انا هاد لي بوين هادو. دونك غنصاوب لا droite graduée ديالي، دونك قال لي سير بالسنتيمتر، يعني غنعبر بالسنتيمتر. دونك بالسنتيمتر نمشي بالسنتيمتر، هذا هو مثلا هنا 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 وهكذا. دونك لوريجين او غنديرو مثلا هنا، دونك هادي بلس 1 بلس 2 بلس 3 بلس 4 بلس 5 بلس 6، هنا موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 موان 5 الى اخره. تري بيان. دونك هنايا غنبدا بلابسيس ديال ا هو 2، دونك 0 1 2، دونك ا هنا في 2. لابسيس ديال بي هو موان 3، دونك 0 موان 1 موان 2 موان 3 هنا. لابسيس ديال سي هو 3.4، دونك هنايا ها 3 فيرغول حيت موان لا بلس، دونك غنجي هنا دونك 3 وغنعبر، دونك ها 3.1 2 3 4 ها هي فيرغول 4، دونك هادي هي سي. بالنسبه ل دي موان 5، دونك
moins 2 moins 3 moins 4 moins 5 هذا هو الابسيس ديالها. تري بيان. ندوز دابا لهنا رونج دون لوردر كروسون. دونك اوردر كروسون هي تزايديا لي زابسيس دي بوين او ا. اذا غنديرهم تزايديا. تزايديا حنا قلنا بان اللي قريب الصفر هو الكبير، اذا اللي بعيد من الصفر هو الصغير. اذا هذه هي الصغيره دي. دونك شنو قال لي لي زابسيس ولا لي بوين؟ لي زابسيس. دونك لي زابسيس اذا هذه موان 5 هي الاولى هي الصغيره حيت كروسون تزايديا. هذا باش موان 3 2 3,4 وصافي. هنايا sur une droite graduée place les points suivants. دونك هنايا في واحد لا droite graduée غادي ندير هاد لي بوين هادو. دونك بنفس الطريقه عاوتاني دونك عاوتاني هنا ما قالش ليا بالسنتيمتر. دونك نديرها بالمربعات. دونك هنا او صفر واحد جوج ثلاثة ربعة بركة ناقص واحد ناقص جوج ناقص ثلاثة إلى آخره. دونك هنايا 1 2 3 4 موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 موان 5 إلى آخره. دونك هنايا عندها موان 2,5. دونك هاهي موان 1 موان 2 et demi جونس ناقص جونس. B plus 3,4. دونك ها 3 ها 3,5 ها 3,4. C moins 1,7. دونك ها moins 1 هنا moins 1 فاصلة 0,5 6 7. هنا D عندها plus 0,6. دونك 0 هنا 0,5 يعني نصف هنا 0,6. هنا plus 2,3. دونك 2 1 2 3. داكشي علاش مزيان ندير بالسنتيمتر باش كيجي الحساب ساهل. نفس الشيء رونج دون لوردر كرواسون تزايديا لي زابسيس دي بوين ا بي سي دي. نفس الشيء كرواسون هي تزايديا. دونك هنايا لي زابسيس غندير ديال ا هو الاول موان 2,5 يتبعو ديال سي moins 1,7 يتبعو ديال دي بلس 0,6 غنتبعو او 2,3 بي هي الكبيرة بلس 3,4. دونك هذا كما قلنا قبيله ديما غنديروهم في نتبعو القاعدة اللي قلنا في الأول. دونك هادو بجوجهم بوزيتيف غنقارن عادي. دونك هنايا 2.50 كبر من 2.17. هنايا بجوجهم نيجاتيف. دونك اللي بعيد اللي قريب من الصفر هو الكبير. شكون اللي قريب من الصفر؟ واش موان 13 ولا موان 0؟ بطبيعة الحال موان 0 هو القريب من الصفر هو الكبير. اللي قريب من الصفر هو الكبير. هنا موان 30 36,1 موان 36,10. دونك هنايا غندير الصفر غيولو بحال بحال. هنايا بوزيتيف ديما كبر من نيجاتيف. هنا البوزيتيف ديما كبر من نيجاتيف. هنا البوزيتيف ديما كبر من نيجاتيف. On copie complète par supérieur ou inférieur. دونك هنايا هذا عادي 18 كبر من 12. هنا 20 ديما البوزيتيف كبر من نيجاتيف. هنايا بجوجهم نيجاتيف. دونك غنشوف شكون اللي قريب للصفر هو الكبير بلي بروش. دونك هنايا ناقص 13 وناقص 12. ناقص 12 هي اللي قريبه للصفر دونك هي الكبيره. هنايا البوزيتيف ديما كبر من نيجاتيف. هنا موان 50 و موان 62. دونك شكون اللي قريب للصفر؟ موان 50 هو الكبير. هنا البوزيتيف ديما كبر من نيجاتيف.